أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون سبحان الله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله سبحان الله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. سبحان الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله